انا دلوقتي عندي 4 اخوات مجننني، وجه الوقت اللي اخد حق منهم واجننهم. يلا بينا الاول واحد. يا صابونه حضر الشاشه والفلاشه والواد جلاش عشان النهارده الخميس هنتفرج على بقول افلام لك ايه ونحرق الدنيا. ايه يا فيروز عايزه ايه؟ انا عايزه النضاره ده اخرج بقى مع اصحابي النهارده. نضاره ايه يا بت اللي انت عايزاها دي؟ طب والله اللي انا قايله لبابا. على ايه يا ماما؟ امسكي. اول واحد تعالوا على التاني. تعرفي كلهم فيك الا انت كاب كيك. انت فين بس انا هجيلك. بقول لك ايه يا حسونه؟ هنام دلوقتي. عايزه ايه؟ عايزه التليفون. تليفون؟ لا بقول لك اخلعي كده مفيش تليفونات. يلا امشي. هتجيب التليفون ولا قول لماما اللي انت رايح تقابل البت وحاجات بس خد التليفون مش عايز اشوف وشك تاني. بس اشوفوا حاجه. بينا على التالت. بقول لك ايه نريكي؟ يا فيروز عايزه ايه؟ عايزه فلوس. فلوس؟ تمشي لسه واخده مني امبارح فلوس يا بت ولا ايه؟ انا هاخد فلوس وهاخد الساعه كمان. ليه ان شاء الله؟ كسر عيني؟ ولا تحب اقول لماما على السجاير اللي بتشرب بالليل والفلوس اللي بتاخدها من البوك بتاعها انا ساكته. ما انت لازم تسكتي. ما هو انت عشان اللي هيتكلم اللي زيك كده هيخرب الدنيا، فانت لازم تسكتي. امشي ماشي بقى حالي. طب اي حاجه. حد لسه شاف حاجه؟ بينا على الرابع. ده عزوز ده ضحك على ابويا وامي ياض وقال لهم ان انا اعمى عشان يجيبوا له العربيه اللي انا عايزها. مين انت؟ ممكن تجيب السلاسل ده اخرج بقى مع اصحابي؟ لا انتوا مفتريين. انا اعمى. انتوا عايزين ايه طب مني جيب تاني؟ السلاسل بدل ما اعرف باباك ان انت لعمة واخد عربيته. بس خد اهو سلاسل نضاره وانا ماشي. مستنيين ايه؟ الرابع.